الشباب، donc كنبداو على بركة الله. donc اليوم ان شاء الله غنديرو révision ال cours ديال les matrices وديال ال forme quadratique. مازال ان شاء الله في séance واحدة اخرى غنديرو cours واحد اخر ولا des cours اخرين، يعني ماشي غنحبسو غير في هادو. بالمناسبة غادي يكون normalement عند واحد، s'il vous plaît حبس les commentaires، انا نسالي. donc كما قلنا غنشوفو بحال هذيك l'image اللي بارطاجيت البارح في ال groupe، غير les questions اللي كيتحطوا شحال ال nombre ديالهم، بحال قلتي statistiques شحال كيكون في شحال من question في les matrices، على les matrices في ال concours. donc اللي شفنا اكتوبر 2024، افريل 2024، فيفري 2024 و en même temps 2023 و 2021. نحاول نكتب حتى les questions بالضبط باش اللي بغى يرجع ليهم، راه هما اللي بارطاجيت البارح، كاين اللي يكون déjà فكر فيهم. donc عندنا ال question 17، question 59، question 60، وعندنا اذا بغينا ندخلو حتى ال système linéaire ندخلو question 50. en général هاد الثلاثة هما اللي liés ب la matrice directement. 2024 افريل عندنا ال question 5، question 14، question 24، 33، 36، 39 و 47 و 59. الا بغينا ندخلو ال système linéaire غندخلو question 11، ولا بغينا ندخلو ال matrice hermitienne غندخلو 32. mais en général هادو راه ما داخلش، بحال قلتي cours بوحدهم. الا جينا لفيفري 2024 شحال عندنا؟ question 2، question 5، question 18، question 38، question 56 و question 45. 23 نفس الحاجة عاوتاني، عندنا 4، عندنا 10، عندنا 38، عندنا 39، عندنا 44، عندنا 60. في 2021 ما تحطش بزاف، ولكن راه كانت غير 50 questions، دابا هادو كاملين 60 questions. هنايا غير 50 questions، عندي 14، عندي 17 وعندي 36 بهذا الشكل هذا. donc s'il vous plaît هاد les questions هادو تقدروا تعاودوا تخدموهم، حنا ان شاء الله غندير شي وحدين فيهم. donc en général الا ضربنا ليها الحساب عندنا هنايا شحال من question في اكتوبر؟ 3، اللي زدنا هذا الرابع هذا كاع غتكون عندنا تقريبا في ال concours كامل 5%. نهضر على ال système linéaire. هنايا عندي 3 4 5 6 7، 7 ديال les questions normalement اكثر من 7، المهم تقريبا 13% من ال concours كامل غير على les matrices بوحدهم. هنايا 10%، هنايا 10%، وهنايا اخر حاجة 6%. كتشد غير داك le nombre ديال les questions كتقسمو على 6. الا كانت شي الفاصلة انا راه كنحيدها شي بحال هذا الشكل هذا، يعني تقريبا المتوسط les matrices كيتحط عليهم 10% من ال concours كيكونوا هادي questions ديال les matrices. غنشوفوا الاسئلة اللي كيجي. اكسبت الصديق ديالكم. OK، donc هنايا الاسئلة اللي كيتعاودوا، الاسئلة اللي كيجيو فيهم، يعني السؤال على من كيتحط بالضبط. بالنسبة ل 2024 اكتوبر ها فين جاو الاسئلة، كيسولك على واش راه la matrice diagonalisable ولا لا، ولا les propriétés ديال diagonalisable. diagonalisable diagonalisabilité ضروري. عندنا l'inverse كيفاش كنحسب moins. بالنسبة ل 2024 فيفري ولا افريل الاسئلة اللي كانوا يجاو فيها. يعني هذوك اللي علمت قبيلات، ها شنو جا فيهم كسؤال. L'inverse، شوف معايا هنا l'inverse، هنا l'inverse. Bien sûr l'inverse راه كيتحسب des méthodes، راه ماشي méthode وحده، غنشوفوهم. عندنا diagonalisable، كيسولني على diagonalisable، بال diagonalisabilité هي معاوده هنا وهنا. Orthogonale، عندي les valeurs propres، يعني diagonalisabilité نيت. حنا نشرح هادشي هذا بشويه. ملي كنقول valeurs propres كنهضر على spectre. عندنا normalement les vecteurs propres، يقدر يسولني على ال vecteur propre داخل في diagonalisabilité. وعندي l'endomorphisme associé à matrice، يسولني على شي حاجة داخله معاه endomorphisme. هاد الشكل هذا، وراه تقريبا الا رديتو معايا في ديك الورقة راه منوطي، مثلا هذا question 47، هذا question 36، هذا question كذا، هذا question كذا. كيسولوا اسئلة اخرين، مثلا الا جينا لفيفري 2024 عندنا normalement يقدر يسولني على m à la puissance n، نحسبها ماشي بالدوره n، يقدر يعطيك m à la puissance 2025، m à la puissance 2021، هو عطيك غير واحد l'expression ولا واحد الحاجة، يعني واحد les données تبدا منهم باش توصل لهذا. يقدر يسولني على ال matrice واش راه trigonalisable. كاين بزاف اللي مازال عندهم مشكل واش راه diagonalisable واش راه trigonalisable، امتى كتكون diago امتى كتكون trigo. يسولني على ال matrice jacobienne نحسبها. يسولني على المهم système linéaire نخرجها، هذه راه شفناها، ولا كيعطيني واحد ال système وخصني نخرج la valeur. المهم هذه ما دخلش مع ال matrice ماشي مشكل. عندنا ال décomposition de Dunford، هذه ما عمرها تحطات، مرة واحدة اللي تحطات mais نعقلوا عليها. Décomposition de Dunford راه كاينه في ال corrigé. مؤخرا ولا كيتحط واحد السؤال واحد اخر، وهو ان كيطلبوا مني l'exponentielle ديال A. وهنايا au même temps علاش نبازي الفكرة؟ على انني نكون عارف ديك l'exponentielle كتساوي السيغما ديال x factorielle على x à la puissance k على k factorielle، ولا a à la puissance n نردها هي i ولا هي a، باش نقدر نسامبليفي هذيك a à la puissance تخرج. هي الفكرة اللي كيخدموا عليها صافي. و les matrices hermitiennes و déterminant صافي. اذا درت ال déterminant عرفت القواعد ديال ال déterminant كيفاش كتحسب ال déterminant، وعرفت هادشي اللي ذكرت دابا، راه هادشي اللي كيتعاود من 2021 الى يومنا هذا. بس اكسبتو الشباب. أميمة سلمى راه enregistré الشباب. OK donc واضح les questions les يعني les parties اللي كيتحطوا في ال cours، je pense راه باينين. غنجيو دابا غنبداو نبداو بشوية بشوية. عندنا بزاف ديال الحوايج غنهضروا عليهم. اول حاجة، المهم ماشي اول حاجة، ولكن غنديروا les types ديال les matrices، موراها غنشوفوا les propriétés، مثلا كيفاش كنحسب déterminant، كيفاش كنحسب l'inverse، كيفاش هما كيعطيو لي في les données، من بعد كيفاش كنحسب ديك ال puissance اللي كيطلبوا لي، عاد نشوفوا ال diagonalisabilité وال trigonalisabilité، عاد نديروا l'endomorphisme associé. واخا ويتمنى السلام. كنسوبريميو هادشي الشباب، ماشي ضروري نسوبريميو، نمشيو لهنايا. Voilà donc اول حاجة كتكون عندي matrice بحال هكا، A كتساوي 1 2 -1 0 1 3 5 2 -2 بهذا الشكل هذا. اذا طلبوا مني نحسب ال déterminant، en général راه les questions ديال ال concours راه ما كيكونوش des questions لي طوال فيهم الحساب بزاف، اولا واخا يبان لك راه فيه الحساب راه خصك تشوف شي تكنيك باش تحسبو بزاف، لان هما ما عندهمش الهدف زعما ما عمرو يطلب منك مثلا تحسب déterminant بديك الطريقة الكلاسيكية ودير هذيك هذيك، نقدر نحتاج نديرها ولكن en général ماشي داك هو الهدف. يعني اذا طلبوا مني ال déterminant كندير déterminant ديال A كتساوي عندي هذا fois واحد ثلاثة جوج moins جوج moins deux fois. ديما كنخدم بهاد ال ligne هذا، من بعد نقول لكم امتى نختار الاخر. ثاني moins، الاخر plus. عندي normalement 0 3 5 moins 2، وعندي عاوتاني moins 1 حيت عندي هنا coefficient moins 1 fois 0 1 5 2. دابا امتى كنختار ال ligne الاول؟ امتى كنختار ال colonne الاول؟ امتى كنختار شي colonne واحد اخر؟ الا كان شي colonne فيه les zéros، ولا كنقدر مثلا نجمع colonne مع colonne ولا نجمع ligne مع ligne. المهم colonne مع colonne، كنجمع هذا مع هذا ولا هذا ناقص هذا باش يعطيني واحد ال ligne اللي ساهل، عاد باش كنقدر نحسب déterminant كن faciliter. هذه تحطات في 2021 بالضبط. والهدف السؤال مباشره، déterminant ديال A شحال كتساوي؟ وعاطين فيه x plus 2021، x moins 2022، x كذا، باش انا كنجمع ligne colonne مع colonne حتى كيوليو simples، الاول simple والثاني simple، الثالث ما كيهمش، عاد كنخدم ال déterminant بهذا الحساب هذا وكتخرج simplement. عرفتوا الفكرة واضحة الشباب ولا لا؟ عطونا واحد الدقيقة نسكرينيها لكم باش تبان. دابا هاد ال partie اللي كنهضروا عليها غير ديال ال déterminant، باش نساليوها ندوزو ل partie واحدة اخرى، باش نساليوها ندوزو ل partie واحدة اخرى. OK، شو معنا الشباب؟ la question بحال ما هكا. واش كيفاش حاطين la matrice دي في 2021؟ كيفاش محطوطة la matrice؟ شو السؤال اللي طالبين؟ déterminant. Donc هنا نحط هذه C 1، هذه C 2، هذه C 3. كتشوفوا s'il vous plaît la correction راه كاينه مقاده مكتوبة هنا، ما غاديش نعاودها، غير نعطي الفكرة ديالها وترجعوا لل correction. كتجمع دير C 2 بال C 1 moins C 2 تعطيك colonne الاول، وتعاود دير هذه مع هذه غتعطيك ال colonne الثاني. هاد ال colonne غيكونوا faciles، عاد كنمشي نحسب déterminant ببساطة، كيولي ديك الساعة الحساب ساهل. colonne واحد اللي فيه les valeurs صعابين، اللي فيه les valeurs كبار، الاخرين كتلقى يا zéro يا un، يا zéro يا un يا moins zéro. في الاخر تخرج لنا la bonne réponse، la réponse المهم C ولا D، المهم كانت فيها au carré بهذا الشكل هذا. صافي، واضحة الفكرة الشباب؟ كاين قاعدة واحدة اخرى ديال على حسب ال déterminant، معايا غير نعطيهم لكم باش السؤال كيفاش كيجي. En général ملي كيكون عندي A fois B، هذا راه كتخالف B fois A، la somme صحيح، ولكن بالنسبة للضرب غلط. Donc الا بغيت انا ندير déterminant ديال A fois B نقدر نفرقهم، déterminant ديال A fois déterminant ديال B بهذا الشكل هذا، هذه قاعده. وعندي عاوتاني déterminant ديال A moins 1 راه كيساوي 1 sur déterminant ديال A. هذا راه جبتها من هذا، علاش؟ لاني la position A في A moins هي déterminant ديال واحد ولا l'identité. اللي هي واحد، وهنا عندي normalement déterminant ديال A، يعني الجداء كيتفكك من هذه. غنقدر نخرج ان ال déterminant ديال A à la puissance n راه هي ال déterminant ديال A le tout à la puissance n. يعني راه هو يقدر يعطيك مثلا كسؤال في ال concours اللي تقدر t'anticiper وه، يقدر يعطيك مثلا à la puissance n، تقدر تبينها كتساوي هي l'identité، ومن بعد يقول لك calculer، ولا كتساوي شي valeur، كتساوي زعما شي matrice، calculer A à la puissance، déterminant ديال A à la puissance 2025. Donc انت كتعرف بان ال déterminant ديال A à la puissance 2025 هي ال déterminant ديال A à la puissance 2025. وهاد A هادي قلنا المهم نقدر نبينها كتساوي l'identité ولا شي حاجة باش كتسهل عليه، يعني الاس كيخرج كنعوضها هكا وكتخرج ليه. Donc هادي s'il vous plaît عقلوا عليها مزيان. يوسف شفيق، انا screenي لكم واحد السؤال اللي جا فيها في 2021 نيت، وراه معاود هذا السؤال، هذا السؤال معاود 100%. شنو كيعطيك هو؟ كيعطيك مثلا بحال هكا، ن supprimer. دابا كل سؤال تحط غنعطيو l'astuce ديالو ولا الطريقة ديالو. Donc كيعطيك مثلا M au carré كتساوي m fois I n ولا I 3 ولا بحال هكا. Donc هنايا انا شنو كنفهم؟ وكيسولك على ال déterminant ديال M شحال كتساوي، ولا كيعطيك les choix، مرة ال déterminant، مرة la valeur absolue ديال ال déterminant، مرة كذا مرة كذا، بحال هذا الشكل هذا. انا ن screenيه دابا. Donc عندك ال déterminant ديال M au carré كتساوي ال déterminant ديال m fois I 3، اللي هي ال déterminant ديال m fois ال déterminant ديال I 3. ال déterminant ديال I 3 راه هو واحد، اللي هي ال déterminant ديال m، وهنا هادي au carré كتخرج برا، وكي ال déterminant ديال M au carré. صافي، دابا راه كتسهل عندي. الا كانت عندي كنتعامل معاها على اساس déterminant ديال M عامل لي هذا، نردو لهنايا déterminant ديال M ناقص واحد كتساوي zéro، implique ان ال déterminant ديال M كتساوي zéro و ال déterminant ديال M كتساوي واحد. هادي ولا هادي بهذا الشكل هذا. مناش بدينا حنا؟ بدينا من هادي اللي عطاونا، وراه ديما كيبقاو يعطيو بهذا الشكل هذا، M carré كتساوي m. انا screenيها، بقاو معايا s'il vous plaît. قلنا 2021 غتدخل question 17. Question 36. Voilà. أول شي اللي كتبت هنا ياك، شوف معايا. هنايا normalement شنو عندنا؟ ها هو on note M 3 كذا، ها هو عطاني I شكون هي، ها M carré كتساوي m moins i بهذا الشكل هذا، ماشي m fois i. راه نسى عليا السؤال ولكن راه بنفس الطريقه. قال لك le déterminant ديال M. Donc هنا الشباب شنو بغاونا نديرو؟ غنضرب هنا fois m وهنا fois m. يعني الفكرة كيفاش كتجيب هذا؟ راه ما يمكنش نجي ندير déterminant ديال M carré كتساوي déterminant ديال m moins i هكا ونفرقهم، ما عنديش الحق نفرقهم. Donc هنا كنضرب في m وهنا في m، شنو كتعطيني؟ هي M اس 3 كتساوي m fois m moins i، اللي كتعطيني هي M au carré moins m، باش لان m fois i هي m. بالمناسبة الا ضربت m في l'identité راه هي m نيشان، وإلا عملت مثلا ملي كنعمل وما كيبقى لي والو راه هي i، تنشوفوها. Donc هنا عطاتني M à la puissance 3 égale M au carré moins m. هنا خصني نعوض بشي حاجة هذيك M au carré. المهم الا باقي ناقل هنايا كنبدلو هذيك m نردها M au carré plus i، je pense عندي M à la puissance 3. اللي باقي عاقل على هاد la question الشباب؟ أستاذ. Oui. Normalement بالنسبة ل M au carré غادي تعوضها ب l'expression ديال هي m moins l'identité، صافي غت simplifier. Voilà، شكرا. انا راه ما عندي هذا راه عاقل على غير شحال هادي. Donc M au carré شحال عطاوها ليا؟ هي m moins l'identité، غنعوضها هنا هي m moins l'identité moins m، غتمشي m مع m، شحال يبقى ليا؟ يبقى لي m à la puissance 3 égale moins l'identité. L'objectif ان ملي كندير déterminant هنا وهنا، هذه كتعطينا ناقص واحد وهذه الاس كيخرج. شوف معايا كيفاش غترجع. Déterminant ديال m à la puissance 3 كتساوي déterminant ديال moins i. هاد moins i هي moins un، لان moins تخرج، moins i 3 هي moins un، هي 1. عندك هنا هذه هي ال déterminant ديال m à la puissance 3. Donc automatiquement شنو هو le nombre اللي نحطو هنايا ويعطيني moins un؟ هو moins un. Déterminant ديال m égale moins un. ونمشي نختار la bonne réponse، هي la réponse هنايا هي A. بين واضحة الفكرة الشباب؟ مسيو عافاك، يعني نساليو la séance، واش تقدر تصيفط لنا هاد les questions هادو ديال 2021؟ La résolution ديالهم ولا؟ Non، غير les questions، juste غير les questions. راه صيفطتهم في ال groupe البارح، راه ديك l'image اللي صيفط راه فيها هادشي اللي كنكتب دابا. صافي واخا، ميرسي. مرحبا. OK، ندوزو الشباب من مور هادشي هذا. دابا ال déterminant سالينا معاها، هادشي اللي غنحتاجو فيها. غندوزو المهم كاين des propriétés اخرين، مثلا الا كانت عندي A transposée ديالها، ولكن تنشوفو ال transposée كتساوي ال transposée ديالها، ف automatiquement déterminant ديال A كيساوي déterminant ديال transposée. Mais هذا راه ساهله، ماشي شي حاجه. ندوز دابا الشباب l'inverse اللي كتحط. قبل ما ندوز l'inverse غندوز m à la puissance n. ملي كيقول لي m à la puissance n، كيفاش ندير ليها؟ عندي مثلا m à la puissance 2025، m à la puissance 2024، m à la puissance 2023، شي nombre كيشدو هكا واحد، هو كيكون عطاني في les données. مثلا كيكون عطيك m au carré كتساوي n، ولا عطيك la matrice M كاع شحال كتساوي بالضبط، شحال كتساوي. Donc هنايا شنو كنمشي ندير؟ الفكرة اللي كنخدم بها، السؤال راه كاين، ما je pense هو ال question الثاني في 2024 فيفري، نشوفها. وسمعي شنو كندير. كنشد soit عطاني ال matrice هكا، soit عطاني بحال expression، كنمشي ندير m au carré نحسبها. الا عطاتني l'identité ولا moins l'identité نحبس، ما عطاتهاش ليا نمشي نحسب m اس 3، ما عطاتهاش ليا m اس 4، ما عطاتهاش ليا، وانا نبقى غادي حتى كنلقى. المهم هو راه في دوك الثلاثة الاولى غتلقى l'identité. مثلا لقيت m اس 3 كتساوي l'identité، صافي. كنشد مثلا انايا بغيت m à la puissance 2025، عند 2025 كنقسمها على 3. 20 شحال فيها من 3؟ 6. 6 شحال فيها من 3؟ 18. هبطت جوج جوج، عاوتاني فيها 3، فيها 6، 6 في 3 18، بقات 4، هبطت ل5. 45 في 3 عندك 9، عندك 5، عندك هنايا عندي 4، عندي 1، بلا ما نهبط عندي 1، 1 في 3 3، بقى 1، عاود هبطت ل5، بقى 3. صافي، هادشي اللي نحتاج. Donc هنايا هاد m اس 2000، عندي m اس 3 لقيتها كتساوي هادي اللي لقيت انايا، وصلت ليها، لقيتها كتساوي l'identité I n، implique بان m اس 3 اس 2000 هذا، لان الباقي هنا غيكون هو zéro، اس 600، 6613 كتساوي l'identité اس 6613. هاد الاس هذا كيبقى هو l'identité نيت، لان ما كيأثرش، بحال واحد اس 100 ولا اس 10 ولا اس n كيبقى هو، حتى l'identité اس اي حاجة كتبقى هي l'identité. Donc هنا دابا بين بان m à la puissance 2030 هي l'identité. لو كان بقى لي في ال reste واحد، خصني باش نكمل الاس نضرب هنا في m وهنا في m، تفضل. هي ماشي 6000، ماشي راه ولا ولينا في 6000، راه فتنا 2025. 600 باغي نقول. المهم اللي عطات Problème في ال calcul. شحال عطات هنا باش قسمتوها 2025؟ شحال عطات؟ ما عطاتكش. عطات هي 675. شحال عطات؟ هي 675. 675، شكرا. المهم l'essentiel هو الحساب، انا l'essentiel هو الفكره، هو الحساب راه درتو بالزربه. شكرا بسمع على الملاحظه. ومن هنا 625 غتعطيك l'identité اس كدا. تبقى لك داكشي اللي بغينا هو اللي هنايا. نسكريني لكم ال question فين جا. فيفري في الاولى. واو، هاد السؤال راه ماشي غير مرة واحدة اللي تحط، راه فيه شي فوق من قبل. المهم راه question ديال les concours، يعني question classique، و l'idée ديالو هي هادي. هاو ثم soit M و matrice عندك M على puissance 2030 بالضبط، كاع داك ال nombre اللي عطيت هو اللي طالب، وعطينا هنا M بحال هكا، وكنمشي نحسب M au carré هي M fois M شحال تعطي. الا عطات l'identité كذا، ما عطاتش M على puissance 3 شحال تعطي، ما عطاتش M على puissance 4. المهم واحد في هادو راه غيخرج هو l'identité ولا moins l'identité. شحال خرجت الشباب اللي باقي عاقل عليها، اللي عنده ال correction قريبه منه، باش نخدموا مثال l'exemple هذا. Je pense خرجت هي M au carré في la réponse. M au carré لا، شكون اللي عطاتنا l'identité ولا moins l'identité؟ M puissance 3. هي l'identité. شكرا شكرا سلمى. M puissance 3 M 3 حتى كنوصل فيها. دابا اش كندير؟ اكسبتيو عادل على السلامة. شوف معايا، donc هادي راه غتكون révision globale على les matrices. راه donc غنشد 2030 نقسمها على 3، 20 في 6، 6 في هذا 18 يبقى لي جوج، نزيد نهبط لها 3 تبقى لي عاوتاني je pense 6، 6 في 3 18 يبقى لي 5، نهبط عاوتاني 0. 7 مسيو. شحال؟ 7 في 3 21. 7 هنايا. Oui. Oui، انا مشيت مع 6، داكشي علاش غلطت قبيلات، كان عندي خطأ كنعاود نفس الطريقة، شو على خطأ كي داير. شكرا. وكتبقى لك هنايا 2 2 3 1 2، نهبط ال zéro، هنا غتبقى لي 6، 6 في 3 18 و le reste هو 2، من هنا غتجيك M au carré. شوف معايا دابا 2030 راه كتساوي 3 676 plus 2، هادي هي اللي غنعزل بلاتي نمشي ندير هادي. Donc حنا شنو عندنا؟ عندنا M اس 3 كتساوي l'identité، نهز هكذا M اس 3 على puissance 676 كتساوي l'identité على puissance 676، هادي غتعطيك M شحال 2030 2028 كتساوي l'identité، لان l'identité اس اي حاجة كذا. باش توصل ل 2030 خصني نضرب في M au carré، نضرب في M au carré من هنا ومن هنا، وكتعطيك بان M اس 2030 هي M au carré، M au carré في هذه M au carré بالضبط. ها هو جاوبنا صافي. بين الفكرة الشباب، هذا السؤال يقدر يتعاود، التكنيك ديالو هي باينة. ندوزو اللي موراه. Donc دابا هاد ال puissance حنا سالينا معاها، ندوزو دابا l'inverse. L'inverse كنحتاجوه بزاف وكيتحط بزاف، تقريبا اكبر سؤال كيتعاود الى يومنا هذا. Donc l'inverse عندنا بزاف د الحوايج باش كنخرجو. اول حاجة بعدا الا ما كانتش، الا بان لي مبين هاد، الا ما كان déterminant ديال A différent zéro implique راه inversible. الا كان déterminant ديال A يساوي zéro راها n'est pas inversible. باش نتفاهموا. حاجة واحدة اخرى، اي matrice عندي A اللي ضربتها fois B وعطاتني l'identité، automatiquement راه هاد B هذا l'inverse de A، و A عاوتاني l'inverse de B، يعني ان A moins un كتساوي B. الا قدرت نكتبها بهذا الشكل هذا، وهذه هي ال méthode اللي كيخدموا بها بزاف، بمعنى ان كيجي كيعطيوني مثلا هما A à la puissance carré moins 3 A ندير M تبان بهذا الشكل هذا، M au carré moins 3 M égale ولا نردوها للجهة الاخرى كاع باش نبينوهم، M au carré égale 3 M plus 2 I n بهذا الشكل هذا، ولا I 3 ولا لا. Donc وكيجي السؤال كيفاش كيدار؟ بهذا الشكل هذا، soit كيقول لك حدد M moins 1، soit كيقول لك résolution de l'équation de système. كي داير هذا ال système هذا الشكل هذا، 2 x plus 3 y كذا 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 كذا، ثلاثة ديال المعادلات، ثلاثة ديال les équations، ثلاثة ديال les inconnues، وعندك هنا les valeurs 1، moins 1، 0. Donc هذه الا عطاها لي ك système راه نقدر نموديليزيها، كنردها على شكل matrice A fois V fois x كتساوي V. وانا شنو كنقلب؟ خصني نقلب على A moins 1، وهاد A moins 1 نضرب هنا وهنا، باش كتعطيني x كتعطيني A moins 1 fois V. نضرب à gauche à gauche، ماشي جهة اخرى، من هنا من هنا. Donc الا خرجت A moins 1 راه نقدر نعرف x شحال كتساوي، وهذا راه معاوده بزاف. Donc هاد A moins 1 باش كنجبدها؟ بهذه اللي عندي هنا. Donc السؤال كيجي هكذا ولا هكذا. سنرجع نديطاي هذيك اكثر. نمشيو دابا نجبدو هاد M moins 1. Donc قلنا M carré كتساوي 3 m plus ولا moins plus i n ولا i 3، المهم على حساب 3 4 اللي عطا. انا كنحاول نعزل i n بوحدها في طرف والشيء الاخر كامل في طرف ونعمل ب m. داكشي اللي بقى هنا هو l'inverse، هذا هو الهدف. وكنشد M carré رد حداها 3 m 1 3 m، كتبقى لي 2 i n، نقسم على جوج، donc 1 على 2 M carré moins 3 على 2 m كتساوي i n. مزيان، دابا نعمل ب m. الا عملت ب m وما بقى لي غير عدد نضربو في l'identité، m facteur un demi m، عملت ب m بقات m moins 3 على 2، ما بقى والو حداها. Donc l'identité égale quoi؟ Égale i n. M في واحد l'expression كتعطيني l'identité، هذا هو l'inverse نيشان، وهو اللي غنخدم به الا بغيت ندير la résolution ولا الا طلبوه مني نحطو بحال هكا. واضحة الفكرة الشباب؟ Donc السؤال راه معاود اكثر من 4 د المرات. انا نسكريني فين تحط عندك في اكتوبر، فيفريي، في افريل، واخا عطينا واحد الدقيقة. واحد الدقيقة الشباب، ناخذ ال screen، نسكريني واحد جوج ولا ثلاثة ديال les questions دقة واحدة. باش تعرفوا l'inverse قداش مهمة، يعني الا كانت شي question كتحط بزاف ما هو M moins 1 ولا A moins 1 كسؤال. واخا. Question 5, 14. Voilà. هادي اللي غنحط دابا في افريل، مازال واحدة أخرى في 2023. Voilà. وكنتوما الشباب عندك هذا في 2023، عطيني système linéaire كنحولها على شكل matrice. هذيك coefficients واحد x هما اللي في ال colonne الاول، واحد y في ال colonne الثاني، هذا في ال colonne الثالث. وعطيني هذيك expression اللي دوينا عليه دابا، a au carré moins 5 كتساوي 5 a moins 4 et 3. غير بهادو لهنا غيخرج a moins 1. Donc a au carré moins 5 a كتساوي moins 4 et 3، تقسم على ناقص 1 على 4، ناقص 1 على 4 a au carré plus 5 على 4 a كتساوي et 3. نعمل a غيبقى لي ناقص 1 على 4 a plus 5 على 4 ما كاين والو، donc et 3 égale et 3. هذا هو l'inverse. عندي a fois v fois x كتساوي v، هاد v هي 5 ناقص 2 4. انا نوصل لهاد ال concours هذا غندير ال correction ديالو نصيفطها مقاده. Donc a fois هادي كتساوي لي v، donc x كتساوي a moins 1 fois v. Donc هاد a moins 1 هي هادي اللي عندي هنا، ناقص 1 على 4 نضربها في ال matrice الاولى زائد 5 على 4 في l'identité، نضربها في هاد ال vecteur هادي اللي تعطيني le choix اللي يخرج لي هنايا بالضبط. يعني الفكره كامله دايره على l'inverse، كيفاش نحسبوا بهادي، كيفاش نرجع ال système على شكل كرا عطاوني matrice هنا عطيني الفكره. هنا نفس الحاجه، M carré كتساوي 4 m moins 2 i n. بغينا l'inverse، ما كاين لا هادي لا هادي في البلاصه. هذا راه افريل، هذا 2023، وفيفغيي ما تحطاتش، يعني راه ماشي بالضروره تحط لك في ال concours اللي قبل. تقدر مثلا اكتوبر تلقاو اسئله ما كاينش اكتوبر، غيكونوا في هاد ال concours اللي ان شاء الله كاينين في افريل اولا في اللي قبل منه مشابهين لهم. هنا عاوتاني هذه في اكتوبر، هنا عطيني polynôme annulateur. Donc polynôme annulateur donc غنقدر نعوض a au carré plus a moins 2 i n i 3 كتساوي 0، نقدر نحطها ومن هذه نجبد داكشي اللي انا بغيت. راه مبدلين غير شي حاجه بسيطه، والفكره دايره على من M moins، بغينا نعرفوا ال ligne الاول ديالها، يعني بحال خصني نحسبها نيت. فهمت الفكره الشباب؟ شوف دابا السؤال كيفاش كيتعاود كل مره كيتحط بشكل. راه vraiment اللي كان عنده الوقت يقدر يبقى مثلا كل cours جبت لكم cours كامل وش الاسئله كيفاش كيتحطوا كيفاش كيتعاودوا، غتكون احسن. واخا المهم دابا l'inverse هضرنا على الطريقه كيفاش كيتحسب. كاين طريقه واحده اخرى هي ان a moins 1 كتساوي 1 sur déterminant transposée ديال comatrice، mais هذه ما غاديش نخدمو بها بزاف، مزيان نكون عارف ال formule. واو بلاتي الشباب راه je pense حبس ال record، بقى معايا واحد الدقيقه نقدم. OK، donc هادشي اللي عندنا بالنسبه ل l'inverse. Donc حنا شفنا دابا ثلاثه د الحوايج، شفنا ال déterminant، شفنا ال puissance كيفاش كتحسب، شفنا l'inverse. غندوزو دابا لاهم حاجه هي les valeurs propres وال diagonalisabilité. حاولوا ركزوا معايا s'il vous plaît، راه كاين بزاف د الناس اللي ما ضابطينش، ولا واخا عارفين شي شويه ما مازال كتخلف لهم شكون هي diagonalisable شكون هي trigonalisable كيفاش ندير معاها. ملي كتكون عندي واحد ال matrice M ياك عاطينها ليا بحال هكا، une fois كيسولوني عليها واش diagonalisable. واش trigonalisable؟ وشكون هو ال spectre ديالها؟ ال spectre يعني les valeurs propres ولا les vecteurs propres ديالها. راه كنمشي كنحسب ال polynôme caractéristique. دابا هاد ال polynôme caractéristique كيفاش غندير نحسبها وكيفاش نتعامل معاها؟ انا نشرح لكم واحد الحوايج اللي هما اللي كيركزوا عليهم اكثر. Normalement عندنا Pn ديال x كتساوي ليا déterminant ديال M moins x I n، بمعنى اني الا كانت عندي M كتساوي 1 2 3 1 0 ناقص 1 1 1 1 ولا 1 1 3 بهذا الشكل هذا، راه ال déterminant ال polynôme caractéristique ديال هذه كتساوي هي ال déterminant ديال M moins x I 3 اللي هي diagonale ناقص x I 3. I 3 هي 1 1 1 في ال diagonale، donc هي 1 moins x 0 moins x هنا 3 moins x. الشيء الاخر كيبقى كما هو، 2 3 ناقص 1 1 1 ناقص 1 بهذا الشكل هذا. كنحسب ال déterminant عادي، هذا في هادو، هادو في هادو، هادو في هادو، كتعطيني واحد ال polynôme تقدر تكون كتعمل، تقدر تكون ما كتعملش، تقدر تكون على حسب كيفاش دايره. دابا حنا حسبناها وقديناها، غنعطيكم les cas باش يبانوا لكم. Donc الا عطاتني P de M كتساوي x هي x moins 1 عملتها x moins 2 x plus 3. شنو هما les racines ديال هاد ال polynôme هذا؟ هما 1 2 ناقص 3. هاد les racines هادو هما اللي كيتسموا valeurs propres ولا كيتسموا spectre. سولني spectre ولا سولني عليهم راه كيبقاو هما هما صحاح نفس الحاجه. واحد الحاجه واحده اخرى ان ال trace ديال la matrice ديالي راه كيساوي la somme des valeurs propres، يعني ال diagonale خاص هو ال diagonale. الا شديت matrice بحال هكا، هادي اللي عندي في ال diagonale جمعت هذا زائد هذا زائد هذا راه كيساوي لي المجموع ديال les valeurs propres. يعني كون درنا حنا حساب هنا مقاد la somme ديال هادو كيساوي la somme des valeurs propres بالضبط. هذه قاعده، يعني الا كانت عندي نقدر نجاوب بها بلا ما نمشي نحسب ال polynôme caractéristique. حاجه واحده اخرى الشباب، الا كانت ال polynôme caractéristique بحال هكا كتساوي x carré plus 1 وانا خدام في R، خرجت لي بهذا الشكل هذا، هذه الدلتا ديالها négative، يعني ما كتعملش، يعني ما عندهاش des valeurs propres، يعني ال valeur propre n'existe pas. اسمع، n'existe pas implique راه ال matrice n'est pas diagonalisable. Ou n'est pas trigonalisable. يعني شرط ضروري باش يكون عندي واش diagonalisable واش trigonalisable، خص بعدا ال matrice تكون، خص يكون les valeurs propres يكونوا existent. ها وحده بعدا شكون هي diagonalisable ولا شكون هي trigonalisable؟ كتكون عندي ال matrice بحال هكا 1 2 ناقص 1 0 1 3 1 4 5، كنبغي نردها نبدل لها la forme ديالها، soit نردها diagonalisée، يعني نردها diagonale. ها les valeurs propres كيخرج مثلا 2 2 1 هنا 0 0 0 0 0 0، هنا راني diagonalisيتها ولات واحد diagonalisable D، اولا غن trigonaliserها يعني تولي triangulaire، بصح على حسب واش supérieur ولا inférieur. نفترض حنا مثلا supérieur 1 2 1 1 4 1 هنا 0 0 0، هي triangulaire. هذا هي كملاحظه، يعني باش نوصل لهاد la forme ولا هاد la forme خصني نحسب ال polynôme caractéristique بهذا الشكل هذا. الا عندها les valeurs propres عاد كنمشيو نناقشوا، الا ما عندهاش راه ما diagonalisable ما trigonalisable. وحده. ثاني حاجه، الى ال polynôme caractéristique Pn de x كتعمل، الا كانت كتعمل يعني x moins 1 في x moins 2 في x plus 3 و les valeurs propres distinctes مختلفين، واحد ما كيشبه الاخر، بمعنى ان l'ordre de multiplicité. هذا الشرح كيبان ساهل، ولكن راه هو واش كنخدم. Multiplicité هو واحد، هذا اس واحد، هذا اس واحد، هذا اس واحد، ما كاين حتى شي واحد في au carré ولا اس ثلاثة. هذه راها diagonalisable وفي نفس الوقت راها trigonalisable. علاش trigonalisable؟ لانها scindée، يعني كتفاكتوريزا. هذا علاش diagonalisable؟ لان les valeurs propres distinctes. هنا غنخرجوا بواحد الملاحظه، الا تنشوف ال commentaire اللي دار commentaire، هنا غنخرجوا بواحد الملاحظة انه الا كانت M diagonalisable راه forcément راها trigonalisable، ولكن العكس لا. كاين غير implication، الا كانت matrice diagonalisable راها، الا كانت matrice diagonalisable راها trigonalisable، العكس لا. وغنجيو نيت نقولوها ملي كنكون matrice C راه toutes les matrices sont trigonalisables، حيت كيتعملوا غيكونوا les solutions كاينين، وكنقدر يعني les matrices كيكونوا هذوك les polynômes كيكونوا scindés. يعني ملي كتكون عندي matrice بغيت نتريغوناليزها في C راه ديما trigonalisable. هي كملاحظه، les matrices les diagonalisables راه دائما trigonalisables، العكس لا. الا كانت ال polynôme scindé يعني كتعمل راه trigonalisable، الا كانوا les valeurs propres distinctes راه diagonalisable. نجيو دابا لواحد جوج ديال الحوايج باش نخدمو بهم. الا كانت Pm de x كتكتب بهذا الشكل هذا x moins 1 au carré x plus 2، وعندي عاوتاني P ديال m ديال x كتساوي واخا نمشيو غير لهادي بوحدها. هادي مع الشوفه scindée كتعمل trigonalisable، يعني كنسأل على trigonalisabilité راه trigonalisable. ولكن اسئلة بحال هكا كيعطيك غير les polynômes مختلفين، انت كتحاول تعملها ولا كيعطيك معمله ولا خصك تشوف انها كتعمل وتقول راه trigonalisable. هادي واش راها diagonalisable؟ هنا فاش كتبقى تقد تكون تقد ما تكونش. علاش؟ لان عندي هنا شحال من valeur propre، عندي واحد وعندي moins جوج، عندي moins جوج هادي valeur propre، وعندي lambda égale un. هذا ال multiplicité ديالو ولا l'ordre de multiplicité ديالو شحال؟ هو جوج، هو هذا هو واحد والاخر هو جوج. ولكن راه في ال concours كما قلت راه ما كاينش اسئلة اللي كيحتاجوا ال rédaction وتكتب وتعاود تحسب وتعاود. يعني هذه القضية هذه ما غاديش يحطها لك، انك تمشي تشوف l'espace propre ديال 1 1 وتخرجو وتشوف ال dimension ديالو حتى تلقاه جوج عاد تقول راه diagonalisable. هذه كنديروها غير الا كنا بغينا مثلا نفاليديو module، كنمشي نخرج l'espace propre وغنخرج ال dimension ديالو ونقول بانه جوج، جوج كيساوي l'ordre de multiplicité، عاد نقول راه diagonalisable. وإلا كان E 1 ال dimension ديالو واحد كنقول راه trigonalisable وماشي diagonalisable. هذا هو الفرق بيناتهم. عرفتوا واش واضحة الفكرة الشباب؟ هادشي اللي شرحت دابا ولا لا؟ استاذ عافاك الفرق بين polynôme caractéristique polynôme minimal. مرحبا. اذا هما كانوا les valeurs propres ماشي distinctes، اذا كانوا ماشي distinctes ماشي مختلفين يعني راها trigonalisable ولكن diagonalisable في الشكل كما قلت دابا كناقشوا l'ordre de multiplicité واش كيساوي ال dimension، وهذه راه ما غاداش تحط في ال concours لانه هما ما عندهمش هدف انك تمشي انت تضيع واحد ربع ساعة باش تخرج ال dimension ديال ال espace propre. يعني هو من الاول كيعطيوك distinct ولا كيعطيوك في ال C ولا كيعطيوك كذا باش انت في البلاصة كتحكم، يعني كتكون مبنية على propriété ولا مبنية على الملاحظة، ما مبنياش على الحساب. اخا شوف معايا الشباب باش نشوفها باش نكتبات. دابا كاين ثلاثة ديال الحوايج، كاين عندي ثلاثة ديال polynômes. Polynôme caractéristique و polynôme minimal و polynôme annulateur. باش ما يدوخوكمش، هادي وهادي بجوجهم annulateurs. يعني ال polynôme caractéristique راه annulateur وال polynôme minimal راه annulateur. علاش annulateur؟ لان ملي كنكتب P ديال a كتعطيني zéro، ديال polynôme annulateur كتانولا ليا a تما. شنو الفرق دابا ما بين minimal وما بين caractéristique؟ مرة كيتساواو مرة لا. الا كانت عندي P m دائما كنبدا بال caractéristique، الا كانت P m de x كتساوي ليا عملتها x moins 1 au carré x plus 3، وعاوتاني الا كانت عندي Pm de x كتساوي x moins 1، x plus 2، x plus 4، صافي. هنايا ال polynôme minimal اللي Mx وراه نفسها ال polynôme caractéristique، غير l'ordre de multiplicité تردو واحد، كنحيدو، يعني x moins 1، x plus 3. يعني les valeurs propres كيتعطاو، حتى هنا les valeurs propres كيتعطاو، هنا كتعطى ال multiplicité ديالهم، هنا لا. هنا هذه اللي درت دابا هي نفسها polynôme minimal حيتاش كلشي اس واحد، donc هذه كتساوي، هنا حيدنا غير اس، هذه minimale. واش بجوجهم annulateurs؟ اه، بجوجهم annulateurs. واضحه الفكره خوله؟ Ça marche. انا عاود باختصار ما سولتني فاتحه ثم الشباب، هادشي اللي كنقول دابا راه يقدر يبان عادي ولا ساهل، راه هو باش كيخرج les questions اذا كان. غير بالنسبه لل annulateur، فاش كتكون عندنا polynôme caractéristique كتكون عندنا شحال نقدروا نخرجوا منها شحال من polynôme annulateur ولا لا؟ خصنا نعرفوا شكون فيهم اللي ناخذوا، شي حاجه بحال هكا، انا ما بقيتش عاقله الصراحه داكشي باش. زعما واش ال polynôme annulateur unique ولا ماشي unique ولا شنو؟ لا، واش شي وحده فيهم ما كتكونش unique، يعني ال minimal ولا l'annulateur اللي ما يعني من polynôme caractéristique وحده نقدر نخرج شحال من وحده هكا، ما كنتش عاقله. واخا، باش ما يدوخكش هادشي، شوف معايا، الا كانت عندي مثلا Pm de x كتساوي x moins 1 au carré، x plus 1 اس 3، هذه كتعطيني les valeurs propres واحد وناقص واحد، هذا l'ordre de multiplicité ديالو هو جوج، هذا l'ordre de multiplicité ديالو هو ثلاثة. ال polynôme minimal هي هاد، نحيد l'ordre ديال x moins 1، x plus 1. Donc هنا ال matrice minimale ولا ديك علاش كتسمى polynôme minimal، راه je pense راه كتكون unique، ولكن من هذه باش نخرج ال polynôme caractéristique ما كنظنش زعما واش اصلا هو يطلب منك من ال minimale تخرج ال caractéristique، ال caractéristique تعطيك الاخرين. ما عرفتش جاوبتك خوله ولا لا. ولا l'annulateur من هذه كيفاش نخرجوها عافاك؟ بجوجهم annulateur. دابا شكون هي annulateur؟ غير كت annuler ليا a، P ديال a راه كتساوي zéro، M ديال a راه كتساوي zéro بالضبط. يعني هذه راه annulateur وهذه annulateur، هذه فيها les valeurs propres وهذه فيها les valeurs propres، غير هذه ب l'ordre de multiplicité ديالهم وهذه لا بالضبط. شكرا استاذ. مرحبا. OK، نجاوب فتيحه كانت سولات. Donc شوف، اذا كانت ال matrice diagonalisable راها automatiquement trigonalisable، بالعكس لا. الا كانوا عندي دابا نساو هادي، الا كانوا عندي les valeurs propres distinctes راها diagonalisable، ومادام diagonalisable راه trigonalisable. الا كانوا عندي les valeurs propres mais pas distinctes، بمعنى ان واحد فيهم كاين l'ordre de multiplicité، كاين ordre de multiplicité، يعني مثلا كما قلت قبيله x moins 1 au carré، x plus 1 على puissance 3، هادي راه scindée لان معمله، donc راها trigonalisable. ولكن واش diagonalisable؟ تقدر تكون اه، تقدر تكون لا. كنمشي نرجع نشوف dimension ديال l'espace propre ونشوفوا واش كيساوي ليا l'ordre de multiplicité، وهذه قلنا راه ما غاداش تحط لان غتشد الوقت بزاف، ما عندها حتى معنى. Donc هما كيحطوا في le cas باش كتكون distincte ولا كيحطها لك في C، يعني كيعطيك شي حاله اللي انت غير تلاحظها تجاوب، ولا تفكر فيها شويه تجاوب. اما باش تخرج هذا تمشي دير ليه l'espace propre ديالو راه كتحل نظام على قدا، وهذا عاوتاني راه طويله، هذه يقدر يحطوها في l'examen باش كتبغي ت valider ال module، اما ال concours ما غاداش تحط. Donc هنايا واش diagonalisable؟ ما نقدرش نحكم، خصني حتى نشوف ال dimension ديال هاد ديال E 1 وال dimension ديال E moins 1 ونشوفهم، نلقاو بان كيساوي 3 وهذا كيساوي جوج، عاد نقول راه diagonalisable. ما كانش كيساوي راه ماشي diagonalisable، ولكن راه 100% trigonalisable حيت قلنا راه scindée معمله. ما عرفت دابا واش واضح الفرق بين هذا الشيء هذا diagonalisable trigonalisable، حيت راه ما خصهاش تبقى تلفكم كاع، وهذا الشيء اللي هو اللي يبقى يتحط ماشي زعما. OK، ندوزو لحاجة أخرى. قلنا les valeurs propres هما les racines ديال ال polynôme caractéristique. الا ما كانوش عندي valeurs propres ولا n'existent pas، يعني راه ما diagonalisables ما trigonalisables. هذوك les valeurs propres اللي جمعناهم، ماشي جمعناهم، لا زعما كيتسموا هما spectre. شنو اخر عندنا؟ واخا نهضروا شي على les vecteurs propres، يعني يقدروا يطلبوهم مني، كنت حطو في واحد ال concours مرة وحدة. دابا ملي كنقول انايا A fois x كتساوي lambda fois x، وعندي لامدا راه خرجتها valeur propre، هاد x هذا وهنايا هو ال vecteur propre بالضبط. يعني هما اللي عطاوني matrice A، هذا راه سؤال محطوط، وعطاوني في les propositions A B C D، عطيني les vecteurs الاولى الثانية الثالثه، كنشد A كنضربها في ديك ال vecteur، كنشوف واش كتعطيني vecteur واحد اخرى، وهنا خصني نخرج هذاك ال valeur propre اللي خرجت لي، اللي عملت بها خرجت لي هنايا. عندي هذا هنايا هو نفس اللي هنا، automatiquement هذيك راه vecteur propre، يعني اللي كتحقق لي هذه المعادلة هذه هكا A x كتساوي lambda fois x، غنقول بان هذيك راه vecteur propre. راه كاين في واحد السؤال ما عقلتش، كاين سؤال je pense غيكون في 2024 avril، question 36، راه منوطيها في الورقة، نسكرينيه لكم، بقاو معايا. دابا راه حتى la révision ديالنا بناء على الاسئلة كيفاش محطوطين، ماشي شادين les matrices كاملين كنراجعوهم. هانتوما شفتوا هادشي اللي كتبت هنا السؤال، عطيك matrice، عطيك lequel des vecteurs suivants est un vecteur propre، عطيني هذا. donc اول حاجة بعدا نشوف les valeurs propres ديال هادي، sinon بغيت نشوفهم نشد بعدا غير M ونضربها في ال vecteur الاولى شحال غتعطيني، نضربها في ال vecteur الثاني شحال تعطيني كذا. الا خرجت لي كتساوي واحد ال coefficient في واحد ال vecteur هادي، هذاك ال coefficient bien sûr راه خصو يكون valeur propre، automatiquement هادي راه vecteur propre. يعني باختصار M fois x كتساوي lambda fois x، هاد x اللي كتحط ليا هاد l'équation هادي راها vecteur propre. ها السؤال كيفاش جا. ندوزو الشباب دابا غندوزو l'endomorphisme associé، ونعاود ندوزو les types ديال les matrices باش نختمو. نختمو مع les matrices. دابا عندنا جوج الدروس فرقين مع بعضياتهم، قرينا l'espace vectoriel اللي داخلين فيه les applications linéaires، وفي نفس الوقت قرينا les matrices module ولا élément بوحدو ولا chapitre بوحدو. هنا كيكون عندنا اش كيمشي من espace vectoriel ل espace vectoriel، bien sûr l'espace vectoriel عندي une base من 1 e 2 jusqu'à e n، وهنا عندي matrice M ب l'écriture ديالها عادية. غنجي غنقول بان اي endomorphisme ولا اي application linéaire، bien sûr علاش سمينا endomorphisme؟ من نفس ال vecteur من هذه لهذه نفس l'ensemble، راه كنقدر نكتبوها على شكل matrice، واي matrice نقدر نكتبها على شكل application linéaire، كيولي F كتسمى endomorphisme associé aux matrices لا à la matrice M F بهذا الشكل هذا. دابا كيفاش كنديرو لها؟ الا عطيتكم مثلا F كتمشي من R carré vers R carré، عندي هنا x y، نلقى هنايا normalement 2 x plus 3 y، وهنايا عندي y. انا غنحط ال matrice من بعد نقول كيفاش درت لها. غنجي كنحط ال matrice M هي هادي، Normalement هنا عندي x y، هنا x y. نقول لكم بعد كيفاش شنو نسميهم. انا نحطهم بحال هكا، les coefficients اللي كاينين في هذه هما اللي نحطهم في ligne الاول، اللي كاينين هنايا هما اللي نحطهم في ligne الثاني. Donc هنا عندي جوج، ثلاثه، هنا عندي ما كاينش x donc zéro، y حدا واحد donc واحد. ديال la matrice associée هاد l'application هذا بهذا الشكل. الا عطيت application واحدة اخرى f تمشي مثلا من R 3 vers R 3، عندي x y z، هنايا مثلا x plus y، y plus z، هنا z بهذا الشكل هذا. Donc شنو هي la matrice associée ليه؟ هما راه ما يطلبوش مني ال matrice associée، ولكن الا عطوني matrice ولا عطوني endomorphisme انا كنعرف كندير ندوز بيناتهم. Donc هنايا واحد واحد و z ما كايناش، donc zéro واحد واحد zéro. هنا عاوتاني x ما كايناش zéro، هنا واحد واحد zéro واحد واحد، هنا كلشي zéro من غير z، zéro zéro واحد. Donc هاد la matrice راه associée l'endomorphisme، و l'endomorphisme راه associé لهاد ال matrice هادي بهاد الشكل هذا. Donc كيفاش كنخرجوهم بصفة عامه؟ كنشد ال base اللي عندي ياك، E 1، E 2، E n، كنمشي كنحسب f ديال E 1، كنخرج les coefficients ديالها، كيفاش خرجوا لي؟ سيغما ديال alpha i j u i، هما i j ولا نسميها u i نيت، نخليها u i كتساوي sigma i égale 1 jusqu'à n ديال alpha i j u i. Donc هاد les alphas هادو هما les coefficients اللي كيكونوا في ال matrice. كيفاش كنحط ال matrice؟ عندي f ديال E 1، f ديال E 2، f ديال E 3، وهنا E 1، E 2، E 3، يعني les images ديال la base يجيو هكذا بهذا الشكل. نعاود نكتب هذيك ال matrice اللي درت قبيلات باش تبان بهذا الشكل هذا. شوف معايا، هذا ما كتحطش بصيغة مباشره، كنخدموا بصيغة غير مباشره. يعني مثلا كيعطيك f associée la matrice وكتخدم به بلا ما كتحتاج دير هادشي. Donc عندي f كتمشي من R 3 vers R 3، هذيك اللي كتبت قبيلات، x y z، عندي هنا x plus y، y plus z، عندي هنا z. Donc شنو هو ال base اللي عندنا في R 3؟ هو E 1 1 0 0، E 2 0 1 0، E 3 0 0 1. وكنمشي نحسب f ديال E 1 اللي هو f ديال l'image ديالو بهاد l'application، f ديال 1 0 0 اللي شحال غتعطيني؟ هي هنايا واحد، هنا zéro، هنا zéro، نعوض x بواحد والشيء الاخر zéro، واحد zéro zéro. F ديال E 2، هذه طريقه مملة ولكن راه صحيحه، zéro، هذه هي ال définition، كتساوي بنفس الطريقة عاوتاني واحد واحد zéro، نعوض هنا x ب zéro، z ب zéro، y بواحد. عاوتاني f ديال E 3 كتساوي لي هي الا عوضت f ديال zéro zéro واحد الا تعطيني zéro واحد واحد. دابا هاد les vecteurs اللي خرجوا لي الا مشيت كتبتهم بنفس، عندك هنايا الاولى واحد zéro zéro واحد zéro zéro، الثانية واحد واحد zéro، الثالثة zéro واحد واحد. هاد ال matrice هادي خرجتها بهاد الشكل هذا، راه هي نفسها ال matrice اللي خرجت قبيلات. رديتو معايا البال، هي سكرينيها. واخا هاي دي نفسها، واحد واحد zéro واحد واحد zéro zéro واحد واحد zéro zéro واحد. المهم هادشي غير باش نوضح كيفاش كندوز من l'application لل matrice، لل matrice l'application. دابا باختصار اش كيهمنا حنا هادشي هذا؟ انه الا طلبوا مني ال Ker ديال f noyau راه automatiquement كنهضر نحل هاد المعادلة A x كتساوي zéro، zéro ديال les matrices. الا حليت هاد المعادلة هادي راه تعطيني ال Ker. الا بغيت l'image ديال f، هنايا l'image ديال f ما غاديش نهضر عليه ك image كيفاش غنحددو، ولكن غنهضر عليه ك ال rang ديال f ديال l'endomorphisme كيساوي ال rang ديال l'image ديال l'endomorphisme اللي كنهضروا عليه كيساوي dimension، ماشي ال rang، dimension ديال l'image ديال f اللي كيساوي ال rang ديال la matrice. Donc soit نهضر على ال rang ديال l'endomorphisme ولا ال rang ديال la matrice ولا ال dimension ديال l'image نفس الحال. الا قالوا لي مثلا trace. ديال f، واخا تبان ما عندها حتى معنى، راه هو نفسو ال trace ديال la matrice associée ليه. الا طلبوا مني ال déterminant ديال M، راه بحال كيهضروا على ال déterminant ديال l'endomorphisme، غادي ما عندهاش signification بهذا الشكل هذا. الا قالوا لي واش l'endomorphisme diagonalisable، راه كيقصدوا ال matrice ديالو، واش l'endomorphisme، راه كيقصدوا ال matrice associée ليه. يعني كنولي انا اي application كنرجع على شكل matrice، اي matrice كنرجع على شكل application، كيما جا السؤال كنخدم. جنات على السلامة. كملوا الشباب، دابا غندوزو directement نساليو مع هاد l'endomorphisme هذا، وما حنا خدينا عليه غير فكرة. غندوزو دابا الشباب les types ديال les matrices اللي نقدرو نصادفوهم: matrice symétrique، matrice antisymétrique، matrice orthogonale، matrice hermitienne، semblable ماشي semblable. اول وحده غنهضروا عليها وهي ال matrice symétrique. الا سمعت matrice symétrique، واخا ما يقوليش شكون هي، انا خصني نفهمها. Donc matrice symétrique و les propriétés ديالهم، bien sûr، لان كيتحطوا les questions de cours يقدروا تصادفهم. Donc ملي كيكون عندي A كيساوي A transposée كتساوي transposée ديالها، donc automatiquement هادي راه matrice symétrique. بمعنى الا عطيتكم مثلا واحد جوج ثلاثة، هنا جوج ثلاثة، هنا ثلاثة، هنا أربعة، هنا أربعة، هنا خمسة، يعني هادي A بغيت ندير la transposée ديالها، شنو هي ال transposée؟ Les lignes كنقلبهم des colonnes، يعني واحد جوج ثلاثة، هذا عاوتاني جوج ثلاثة أربعة، هذا عاوتاني ثلاثة أربعة خمسة، ها هو نفس ال matrice كتبقى عندي نيت. هادي هي، يعني les lignes كنرجعو des colonnes. Donc هنا اللي كانت عندي ال matrice symétrique صافي كتساوي ال transposée ديالها. جوج les propriétés اللي تحفظوهم، أول وحدة أن les valeurs propres sont réelles، كيكونوا ديما réelles، les valeurs propres كيكونوا يعني ارقام réelles ماشي complexes. ثاني حاجه ديما diagonalisable، يعني ملي كيسولك هو matrice واه diagonalisable، ما كتمشيش تحسب dimension، راه خصك تلاحظها واش راه symétrique ولا ماشي symétrique. الا كانت symétrique كتجاوب diagonalisable بلا ما تحسب ال polynôme caractéristique وتضيع الوقت. دابا ال propriété ملي كتعاون هادي راه محطوطه، ما عقلتش اين question، ولكن بهذا الشكل هذا ال question ديال diagonalisable ديما محطوط. Donc الا عطاوني شي matrice، اول حاجه نلاحظها واش راه symétrique ولا لا، لان الا كانت symétrique راه diagonalisable، الا كانت ماشي symétrique تقد تكون تقد ما تكونش. واضحه الفكره الشباب؟ OK، ندوزو type الاخر، matrice antisymétrique، اللي ما كنخدموش بها بزاف، ولكن المهم مزيان تعرفوها حتى هي. شنو كيكون في هاد la matrice هادي؟ Normalement تكون عندي A كتساوي moins A transposée، transposée كاينه moins برا كنعمل بها. مثال بحال ال matrice اللي غنحط دابا 0 0 0، هنا جوج، هنا moins جوج، هنا ثلاثة، هنا moins ثلاثة، هنا واحد، هنا moins ثلاثة، هنا واحد، هنا ناقص واحد، بهذا الشكل هذا. هادي راه matrice antisymétrique. Donc une fois نشوف شي matrice diagonalisable ديالها zéro و les valeurs اللي هنا négatives من هادو اللي هنا، automatiquement راها antisymétrique. Les propriétés ديالها الشباب اللي كما قلنا ما كنخدموش بها بزاف، mais نتوما تعرفوها. Donc ال diagonale كيكون zéro دائما nulle. ثاني حاجه les valeurs propres كيكونوا يا اما zéro يا اما imaginaire pur، يعني كتلقى i moins i 1 plus i، ماشي 1 plus i، المهم 3 i moins 2 i. Donc. Les valeurs propres يا اما imaginaire pure يا اما nulle، ال diagonale ديما nulle. هذه كتسمى matrice antisymétrique. واخا ما يعطيهاش ليا هو، une fois نسمع matrice antisymétrique في les données نفهمها شنو كيدير. ندوزو دابا matrice orthogonale، type الثالث. اللي فيه تتحطات ماشي بزاف، ولكن فيه تتحطات مره. ومن matrice orthogonale ها شنو كنقصد؟ ان ال produit ديالها في ال transposée ديالها كيساوي l'identité A في A transposée كيساوي l'identité. هنايا كنخرج ثلاثه القواعد، انه A moins 1 هي transposée، لان A في A كتعطيني l'identité، donc A moins 1 هي A transposée وحده. هادو les propriétés، نحيدو les points. Propriété الثانيه ان ال déterminant ديالها كتكون يا اما زائد ولا ناقص واحد 100%، يا زائد يا ناقص واحد بهذا الشكل هذا. هادو هما جوج الحوايج اللي نحتاج. ندوزو دابا ال matrice semblable. Matrice semblable هي فاش كندير changement de base، كتكون عندي واحد ال matrice A كنبدل ليها ال base ديالها كتعطيني B، ولا B كتعطيني A. وهي اللي كتكون عندي مثلا B كتساوي لي P moins 1 fois A fois P بهذا الشكل هذا، ولا A كتساوي هي P B P moins 1. Donc هنا راه كنقول A et B sont semblables، متشابهين. Donc نتوما غير باش تعقلوا على السميه باش تعرفوا منين جات، راه A semblable B و B semblable A. دابا هادو شنو هما les propriétés اللي كنخرجوا بهم؟ وراه ماشي ضروري هاد ال partie تعمقوا فيها كيفاش كندير ال changement de base كيفاش كذا. Donc هنايا اول حاجه عندهم même polynôme caractéristique، عندهم نفس ال polynôme caractéristique متساويين، عندهم même valeur propre، وعندهم يعني مثلا ال déterminant ديال A كتساوي ال déterminant ديال B متساويين، وعندك ال trace ديال A كيساوي ال trace ديال B، بما ال trace هو la somme ديال diagonales. Donc ربعه ديال propriétés ناقل عليهم، وها ال matrice semblable منين جات باش كنبدلو ال base. تبان معنا الشباب هذه اللي ما عمري فهمتها، هاد الجواب ما منوطيهاش عندي، je pense عندها علاقه بال matrice hermitienne، راه كنت شرحتها في l'espace hermitien الا باقي تعقلوا. عندنا بلاتي نشرح لكم اخر وحده، matrice hermitienne. مسيو عافاك واخا تهبط غير noter دوك les remarques اللي كتبتي لتحت على ال matrice semblable. مرحبا. لا mais ها OK. وكندوزو الشباب لاخر وحده، matrice hermitienne راه كنا درناها من قبل. دابا علاش كيسولك واش les valeurs propres ديالها واش راه réelles ماشي réelles. Donc matrice hermitienne راه كنا درناها من قبل، من نعاودوها. عندك ملي كتكون عندي A étoile كتساوي A، شكون هي A étoile؟ هي A transposée conjuguée. المهم conjuguée نسبقو ولا نأخرو ماشي مشكل، المهم transposée ديال conjuguée. دابا غنعطيو مثال باش تبان اكثر. الا عطيتكم مثلا A كتساوي هي جوج ثلاثة moins i، هنا ثلاثة plus i، هنا ناقص واحد. غنمشي نحسب ال conjugué هو الأول. ال conjugué ملي كتكون عندي z كتساوي x plus i y، راه z barre كتساوي x moins i y. إذا كانت هنا moins كتولي هنا plus. Donc هنا جوج غتبقى هي جوج، هنا تولي ثلاثة plus i، هنا ثلاثة moins i، ناقص واحد غتبقى ناقص واحد، لأن ال réel ما كيتبدلش. ندير la transpose، هذا كيرجع colonne جوج ثلاثة moins i، هذا كيرجع ligne donc ثلاثة plus i ناقص واحد. Donc هادي اللي خرجت لي هنا. جوج ثلاثة moins i، جوج ثلاثة moins i، ثلاثة plus i كذا، donc كتساوي لي a. هذه غادي تساوي، donc هذه راه matrice hermitienne. خصني تن vérifier انها hermitienne عاد نمشي نقول les propriétés اللي عندي. Donc les propriétés اللي عندنا، les valeurs propres تيكونوا هي 100%. هذا السؤال محطوط بحال هكا، soit M matrice hermitienne، hermitienne كذا، وحاطيك les choix، وكاينه في les choix valeur propre. Donc ملي كتكون انت عاقل على ال propriétés راك كتجاوب في même pas 10 ديال les secondes، مع كذا في الوقت تقرا هذا السؤال كتجاوب في البلاصه، كدوز واحد اخر، وهو ما كتحتاجش كاع تبين واش hermitienne، هو كيقولها لك في les données. هادي je pense راه محطوطه المهم 2024، يا افريل يا فيفري، واحد في هذا، ولا 2023، je pense 2023. نسكرينها لكم كاع باش تشوفوها، 2023. ناخدوها screenshot الشباب على هاد ال matrice هادي. عندنا concours ديال 2023، question وما يكون في الاخر. واخا. Je pense ماشي 2023. شي واحد دار شي commentaire؟ 2024 افريل. شكرا رجاء، 2024 افريل. Voilà، شوف السؤال كيفاش مبني على propriété. ها هو، soit M matrice hermitienne، lambda en valeur propre، alors lambda égale. دابا هنايا خصني نعرف بان راه lambda réelle، خصني نعرف بان راه لاندا راه réelle. سير كنكتب شي حاجه ماشي هذيك. Lambda réelle، وبما ان réelle يعني لاندا كتساوي lambda barre. كون كان imaginaire كتساوي lambda barre كتساوي moins lambda، ماشي كلام. المهم هنايا ها كيفاش خدامه. الشباب هادشي اللي كاين normalement. كاين نيلبتون. المهم نزيد واحد جوج بالخف. Matrice nilpotente، nilpotente ولا endomorphisme nilpotent، المهم راه نفس الحاجه. ملي كيكون عندي il existe واحد k appartient à N tel que a à la puissance k كتساوي zéro، هادي matrice nilpotente. A au carré اس 3 اس 4، المهم اس واحد الحاجه كتساوي zéro. هنا ال propriété اللي نخرجوا بها انه les valeurs propres ديالها هما zéro، دائما zéro هو ال valeur propre ديالها. الا كان عندك اكثر من valeur propre، ال valeur propre هي zéro نيت بهذا الشكل هذا. وعندي حاجه واحده اخرى، مثلا هذا l'exemple هذا، M كتساوي 0 0 1 0، يعني درت M carré غنلقاها هي 0. كنديرها matrice nilpotente. هادشي اللي كاين الشباب بالنسبه les matrices، تقريبا راه حاولنا نديرو كلشي. نتمنى تكون دابا وضحت الصوره على les matrices. وين زهات؟ تفضلي. استاذ، كاين واحد la question في 2022، donc حتى هي reliée مع هاد ال matrice، ولكن حطناها بواحد la forme اخر. اها، اللي هي؟ دابا normalement حاطين هنا soit la fonction normalement f كتمشي ليا من M carré R vers R tel que عطينا f de M égale déterminant de M، وعاطين واحد deux normalement matrices A و H، وطالبين منا اننا نحسبوا df de A de H. اه عرفت، عقلت على هاد ما la question. عرفتش استاذ كيفاش كنخدموا، donc انا قلبت déjà زعما على لا لا. la relation donc فهمتك. ولكن فهمتك. ما عرفتش زعما كيفاش كيتخدم داكشي زعما. Ça marche، شوف معايا، شوف دابا حنا باش نتفاهم، الا رديتو معايا في الاول الحصه فاش جيت نوطي في الورقه اللي نوطيت البارح، شنو كتبت؟ 2024 اكتوبر، 2024 افريل، 2024 فيفري، 2023، ودزت نيشان ل 2021. راه خطيت جوج les concours وماشي درتها غير هكاك par hasard اللي ما ساليتهمش. هادو ما عندهمش la même structure، شي ما كيعنيش اننا ما نخدموش داك السؤال، ما نجاوبوش عليه. ما عندهمش la même structure ديال هادو اللي كيتحطوا دابا ولا اللي كانوا كيتحطوا قبل. من قبل نعطيكم غير فكره باش تبقى عندكم هنايا، 2022 و 2023 اللي كان جا موراه 100 questions، وكاين des questions hors sujet، يعني شي حوايج راه ما عندهم، يعني ماشي نقول ما يستحقوش يتحطوا في ال concours، ولكن ماشي des questions de concours. يعني les matrices خليتي كاع les questions classiques و les points اللي مهمين والحوايج اللي قد يتحطوا في ال concours، جيتي كتحط شي حوايج اللي ما عندهم. راه عرفت هذيك اللي قلتي لي d de f ديال، المهم واخا تقلب عليها هذاك، je pense راه كنا خدمناه، راه باقي عاقل عليه. انا screen هنا نعاود نجاوبك عليه، mais اللي تركزوا عليه الشباب سواء في les matrices ولا في les cours كاملين، هاد الربعه les concours وهذا حتى 2020 ما تركزوش عليه بزاف. علاش؟ لان راه كانوا كيتحطوا les questions ديال ال lycée، ديال ال collège، ديال ال lycée. تلقى les suites، تلقى théorème Thalès، théorème Pythagore، المساحه ديال كذا، donc ما غاديش نركزوا عليه، باش نعطيو واحد الاولويه كبيره. الا ساليت هادو، الا سالينا زعما هاد اللي سالا هذا خدمهم وعاودهم، يقدر يرجع لهذا ويزيد هذا. اما اللي خلى هادو مشى كيتريتي هادو، راه تكون غير مضيع الوقت وراه يدوخ راسو. Oui سلمى. استاذ، باقي واحد ال matrice اللي كلا فاش كتكون la somme deux matrices كيعطينا matrice neutre، فاش كنبينو وحده بان diagonalisable والاخرى بانها nilpotente. Matrice، هذيك ديال Benford، عرفتها، décomposition de Benford. هذيك الصراحه درت في la correction، ما نرجعش ليها، ماشي ما نرجعش ليها. هذيك كاع اصلا ما خدمناش، ما عقلتش، يقدر يكون في امتحان ديال اخر امتحان ديال 2024 اكتوبر، مازال ما تصححتي اصلا. لا ما خدمناها. لا، راه كانت في 2024 فيفري في الاخر ديال décomposition. كنبينوا بان الاولى بان diagonalisable. D diagonalisable و N nilpotente، وكنبينوا بان N، المهم كنزيدوا شي شرط واحد اخر باش كنقول بان اي matrice R اذا كانت كتكتب على شكل D plus N راه ديال décomposition ديالها. راه كاينه فيفري، غير حيت درناها في ال correction وما كتعاودش، ما ماشي donc ما عطيتهاش واحد ماشي ما عطيتهاش اهميه، هي صافي راه كاينه في ال correction، donc راه خصها تشاف وتعقل، ولكن ما كاينلاش نعاود ندير هذا. مسيو، راه هي la question 45 زعما غالبا ترجع لها سلمى. شكرا بسمه. واش نعاود؟ واش les matrices؟ Non، ماشي ما فهمتها، غير حيت فاش دابا درتي de résumé ديال ال matrices وصافي. اه فهمتك سلمى، فهمتك. وين زهد؟ تفضلي. دابا normalement استاذ، هاد les questions اللي كيكونوا hors sujet كيحطوهم، واش زعما متعلقين بشي درس؟ زعما يقدروا هاد العام يحطوا ثاني شي question ولا جوج hors sujet ولا شي حاجه؟ في les matrices ولا بصفه عامه كاع؟ بحال دابا normalement هاد ال matrice ديال Benford، normalement يعني ما حنا ما قريناهاش في ال cours ديال ال matrices اللي قرينا، donc بحال les hors sujet كيحطوهم. شوف معايا، مثلا ال concours راه غتعول على واحد 15% ولا 10% ديال les questions قد يكونوا ما عمركم شفتوهم، فهمتي؟ زعما عادي، بحال décomposition de Benford ما تدارتش وما تحطاتش من قبل، اللي ما كانش راجع راه ما يعرفش. لا زعما ماشي شي حاجه اللي. يعني يا استاذ، هذوك الدروس اللي حط لينا في التوصيف، donc هادشي اللي كيحطوا زعما واش ضمني فيهم ولا des fois كيجيبوا شي حاجة ما كايناش في هذاك التوصيف؟ حيت على ما قريت بحال هاد la décomposition d'info، donc ما كاينينش في les، je pense، في هذوك les cours اللي عاطينا في التوصيف descriptif. الا كاتبين les matrices ودايرين description شنو داخل في les matrices، normalement هذيك décomposition d'Amford هاي inclus وها في les matrices بهذا الشكل هذا، ولو انه ما دخلش تما. mais راه زعما حتى au cas où تحط شي سؤال ولا جوج ولا ثلاثة ما داخلينش في التوصيف وحطوهم، راه ما عندك ما مشكل. يعني راه سؤال ولا جوج ولا ثلاثة hors ديال التوصيف، راه هما نتوما ما تحطوش راسكم في هاد ال situation، ما تقولش زعما لا راه غيحطوا شي حاجة خارجه على التوصيف. راه 97% ديال les questions كيكونوا في ال cadre référentiel 100%. شي سؤال اذا كان خارج غتقبلوه، ما عادي هادشي، زعما الا افترضنا انه خارج. عرفت واش كنزها ولا لا؟ Oui استاذ، فهمتك. دابا normalement يقدروا زعما دوك les modules، الناس اللي ما عندهمش ماستر ولا شي حاجه، يقدروا يكونوا زعما des modules قايلهم في الماستر، يقدروا زعما يجاوبوا بهم زعما على هاد les questions. لا لا لا، واش زعما شي واحد راه قرا décomposition d'Amford في الماستر، 100% غيبقى عاقل عليها وغيكون متاكد. يمكن، ويمكن زعما الا كان مصادف معاها ولا شي حاجه. من الحظ ديالها. Oui يوسف، تفضل. بس غير واحد المداخلة على هذا الشيء اللي قالت نزهه. الغاية من هاد les questions هادو هي باش يفرقوا ما بين زعما الممتحنين، حيت الواحد مثلا الا كان قاريها في شي قنت مثلا من غير cours ال matrices ولا بحث عليها، غادي يجاوب عليها. يعني هذا هو الغرض، باش يشوفوا بحال قلتي باش يكون الفرق ما بين واحد باحث مزيان وواحد ما قرا غير ال cours ديالو، فهمتي؟ هذا هو الغرض مثلا من بين هاد ال questions هادو اللي يحطوا. واخا، بلاتي سلمى، حنا قرب نساليو واحد الشيء نختمو. Normalement معولين نديرو حتى ال forme quadratique، mais غالبا ما يكفيناش ليه الوقت دابا، نعاود نشوفو ليه شي وقيته اخرى من بعد ان شاء الله. المهم، l'essentiel هو اننا درنا révision les matrices. غير باش نجاوبك يوسف وتا نزهه، normalement كاين اسئلة كيتعاودوا، كاين des parties في ال cours اللي كيركزوا عليهم بزاف، هذوك هما اللي نعطيوهم الاولويه. الا شي واحد مثلا ضبط كاع داكشي اللي كيتحط، كاع داكشي اللي كلاسيك مشى راه ضابطو، ديك الساعة يقدر يزيد يتعمق. اما الا شي حاجة انا عارفه كتحط ما ضبطهاش، نمشي نراجع شي حاجة اللي مشكوكه، تقدر تحط تقدر ما تحطش. ما دابا حطوا décomposition de d'Amford، واش 100% غتعاود تحط هذا العام؟ ما كتعرفش. ولا مثلا ديك القضية ديال m و n diagonalisables، l'exponentielle ديال m fois n، l'exponentielle ديال m plus n، كذا، راه كاين بعض الاسئلة في كل concours راه كتلقى حتى واحد كاع ما جاوب عليهم. ماشي كاملين، ولكن راه كاين بعض الاسئلة اللي غتلقى حتى شي واحد سؤال حتى واحد ما جاوب عليه، ولا كتلقى واحد ولا جوج اللي جاوبوا عليهم. واحد داير الماستر او لا كان خدم مزيان في ذاك ال module وبقى عاقل عليها او لا وجاوب عليه، ما كتعنيش الاغلبية راه يقد يجاوب عليه. ما عرفتش واش فهمت الفكرة بغيت نوصل. نركز على داكشي اللي كيتعاود، نركز على داكشي اللي داخل في ال cadre référentiel هو الاول. الشيء الاخر الا شاط لي عليه الوقت نزيد نديرو، ما شاطليش ليا الوقت بعدا داكشي اللي باين غيكون هو اللي نركز عليه. Donc شي سؤال واحد اخر الشباب وغنختمو. OK، donc الا ما كنتش شي سؤال الشباب غنخليوه حتى الحصة الجاية ان شاء الله، غنديرو فيها ال forme quadratique. وراه ما شدناش بزاف ديال الوقت، راكم شفتوا البارح فاش صيفط ديك التصويره، راه concours كامل فيه سؤال ديال ال forme quadratique ولا جوج، وكيف كيركز على جوج حوايج: يا اما من la matrice ندوز لل forme، ولا من ال forme ندوز لل matrice، ولا نجبد ال signature. هادو هما الاسئلة اللي كيتعاودوا مرة واحدة اللي حطوا واش positif واش ماشي positif. اما en général راه ديما كيكون simple، غير خصني نعرف داك ال forme quadratique واش راه في C ولا في R، ونخدم بهم بجوج. يعني مثلا سواء كان في ال complexe وما كانش نخدم عادي. يعني درس ساهل ما عندوش واحد الاهمية كبيره، ولكن الا ضبطتو راه مزيان. يلا تبقوا على خير الشباب، الله يعاونكم.